لا إله إلا الله. مع أن يبدأ موسم الحج واستعداد الحجاج لأداء فرضهم الخامس، إلا وتبدأ في صنعاء وبالأخص مدينة صنعاء القديمة وضواحيها بتوديع الحاج إن كان رجلا أو امرأة بالتسبيح، وذلك عند توديع ومسامحة الحاج لأهله وجيرانه. وفي موكب توديع الحجاج يبدأ الأطفال ومن خلفهم كبار السن بنصب أعمدة الأرجوحة المدرهة، وهي محاكاة من أهل وذوي الحاج باستشعار ما يشعر به ويواجهه الحاج في الطريق وأثناء أداء المناسك حتى عودته إلى أهله. ويتم ترديد أهازيج وأغاني مختلفة متمنين للحجاج أن يتقبل الله منهم ويعيدهم سالمين. ويتم تركيب الأرجوحة المدرهة في الحدائق العامة والمنتزهات والبساتين المنتشرة في المنطقة للرجال، وحدائق أو أحواش المنازل للنساء. وتقام المدرهة بنصب عمودين خشبيين يصنعان من الأشجار القوية كأشجار الطلح وأشجار الأثل، ويتم ربطهما بحبال قوية ومتينة تسمى حبال السلب، ثم توضع فوق العمودين خشبة ثالثة يتدلى منها حبل توضع في وسطه خشبة صلبة، وقد صارت فيما بعد تصنع من الحديد. وتلبس المدرهة إن كان الحاج رجلا من ملابسه كالجنبية والثوب والصماطة، وإن كانت امرأة فتلبس المدرهة شيئا من ملابسها ومن زينتها كالمشاقر والأساور، أو كما قال البعض من ملابس زفافها. المدرهة لا تنصب إلا بعد ذهاب الحاج إلى الحج، وهي تتحدث: يا حجنا يا حجنا أنقدك أنعادك العادني وسط الحرم وملتوي لزمزم. تتكلم عن حال الحاج وما يعانيه الحاج، وأيضا تتكلم عن المعاناة التي يلاقيها الحاج وعند طوافه بالكعبة، وتوصية الزوج أن يعود بالسلامة لأولاده. كما ينصب الناقوس أو الجرس في مدرهة العودة للتفاؤل بعودة ووصول الحاج ولسماع حركتها. وتبدأ مراسم الاحتفال بالحجاج منذ سفرهم وحتى عودتهم، وتستمر الأهازيج طوال اليوم وفي معظم ساعات الليل، كما كان الرقص الشعبي وضرب الطبول البرع مرافقين للمدرهة وأهازيجها. يظل الرجال والنساء والأطفال أيضا يتناوبون التأرجح عليها، وهم ينشدون الأغاني الخاصة بالشوق إلى الحجاج متمنين لهم الحج المقبول والعودة الميمونة طوال النهار وردحا من الليل. ولكن ما هي الغاية من إحياء هذه الطقوس؟ بما أن في قديم الأزل كان اليمنيون يستغرقون ما بين 3 إلى 4 أشهر للوصول إلى بلاد الحرمين على ظهور الجمال والبغال، ودون وجود وسائل اتصال بين الحاج وأهله، ما جعل المدرهة وسيلتهم الوحيدة لبث أشواقهم وأمانيهم للحجاج بالعودة سالمين. سبب ارتباط المدرهة بالحج. يقول أحد الباحثين أن للأرجوحة المدرهة دلالة رمزية، معتقدا بأن السر النفسي لنصب المدرهة في هذه المناسبة جاء من كون كل أرجوحة معلقة في الهواء لها قانون يحكمها، فلها ذهاب إلى الأمام وعودة إلى الخلف، وإذا كان ذهابها إلى الأمام يتم بالإرادة وبالفعل الإنساني عبر اليدين، مثل الرحيل إلى الحج الذي يأتي بالنية والعزم انطلاقا من قوة الدافع الديني،
فإن أمر عودتها هو أمر قدري حتمي لا بد من حدوثه بقوته الذاتية، وكذلك الحاج الذي لا بد من عودته إلى أهله وموطنه وبيته بإذن الله. ويذكر أن سبب ارتباط المدرهة بالحج يعود إلى كون الحج قديما كان أمرا شاقا ومحفوفا بالمخاطر، حيث كان الحاج يقضي من 3 إلى 4 أشهر في الذهاب إلى الأراضي المقدسة والعودة، ولذا كان الحاج يكتب وصيته قبل المغادرة، وكذلك يطلب المسامحة من الأهل والجيران، وما زالت هذه التقاليد تتم حتى اليوم. مدرهة العودة. تبدأ مدرهة العودة عقب عيد الأضحى ب2 أو 3 أيام، أي خلال أيام التشريق، والطامحة إلى تشويق الحاج للعودة إلى أهله ومحبيه، بالإضافة إلى ذكره بالخير والدعاء له بالعودة سالما. وينشد الأطفال والكبار وقد علقوا على المدرهة الناقوس الجرس: يا مدرهة يا مدرهة مال صوت شواهي، قالت أنا واهية ومحدا كساني، كسوتي رطلين حديد والخشب رماني. ثم يأتي شخص له سمات المسبح المنشد فينشد من ضمن ما ينشده: يا مبشر بالحج بشارتك بشارة، نيت لك يا حجنا فزت بالغفران، زرت قبر المصطفى وتلمس الأركان، والصلاة والسلام على الرسول يا من سمع يصلي على النبي العدناني. سأترككم الآن لسماع هذه الأهازيج والغوص في معانيها، ولكن في الأخير أتمنى أن الموضوع قد نال استحسانكم. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس وإبداء آرائكم عبر التعليقات ومناقشة المواضيع التي تهمكم على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك وتويتر. كنت معكم عصام الجبري، دمتم بخير، إلى اللقاء. صفان نجوم وسامر الهلال شجاب صفان نجوم وسامر الهلال.